وكنت بقلب الثورة كنت قاعد عم كنس مع الشباب، عم ساعدهم، يعني هاي شغلتي على طول، يعني الشيء اللي انت بتعمله قبل بتوسخ الدنيا بترجع بتنظف كل يوم.